سلام سلام، شراكم حماماتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا بصحة جيدة ان شاء الله يا رب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، اليوم البنات كما كنتوا تشوفوا جبتكم فيديو جديد، وصفه جديدة اللي ما حندير معاكم حلوة بنيون. كما تعرفوا معروفة حلوة بنيون، وصفه معروفة من زمان، يحبوها كامل الكبار والصغار. voilà، كما كنتوا تشوفوا بنيون هي حلوة بدون طهي، الشكل تاعها جميل. انا درتها لكم على الشكل تاعها تاع زمان، درتها على شكل دوائر. وانتم تحبوا ديروها على شكل دوائر ولا ديروها كما نقولوا دوكا ديك راهم يديروا فيها بنيون بريستيج، عده اشكال وانواع. انا حبيت فضلت هذا النوع تاع نوعية تاع بكري تاع زمان. البنات واش نقول لكم الوصفة بنينه بزاف بزاف، بابي حتى تعجبكم، تعجب كبير وصغير. واش نقول لكم البنات، خليكم مع المقادير وطريقه التحضير. انا هنا البنات راح نبدا البنيون تاعنا. بسم الله، راح نبداو نديرو كيله تاع كاطو. انا كما قلت لكم شفتوا جبت معايا paquet تاع بيمو، رحيتو، نرحوه كما نقولوا حنا هكذا، ماشي خشين ماشي رقيق بزاف بزاف. نديرو هاي جاتني كيله، هاي كيله تاع gâteau biscuit اللي حبيتوه، النوعية اللي حبيتوها. عندي هنا كيله تاع gaufrette، انا جبت تاع gaufrette بال chocolat، هاي كيله ثاني. انا حندير كمية لاباس بها. voilà، بسم الله. هنا واش راح نزيد؟ هنايا ندير كاس تاع، هنايا نديرو كاس تاع كاوكاو مرحي، هاهيك كاس تاع كاوكاو مرحي. هكا نعمرو مليح هكذا، كاس تاع كاوكاو مرحي. هكذا. هنا واش راح نزيد نضيف هنايا البنات؟ راح نضيف حلوة الترك. انا هنا شريت حلوة الترك، ندير له حلوة الترك. هايليك فتوها بالمليح هكذا. هنا باش راح نديرو حنا دوكا غنخلطو كامل هادو المقادير، قلنا البسكوي اللي هو الكاطو مع حلوة الترك مع ال gaufrette. صدقوني البنات البنيون هدايا بنين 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 لدرجة ما تصوروهش. الريحة ما شاء الله كيفاش راهي تطلع، كيفاش راهي تريح ما شاء الله. هكا نخلطو مليح، هكا المكونات هكذا مليح مع بعضاهم، يشدوا كامل ويندمجوا كامل كيف كيف هكذا. راح تعطينا كمية لاباس بها. انايا درت الحلويات بكمية مليحة، parce que علاش نمد كما نقول نخرج طباسه، نبعث لدارنا ليما، نبعث لجوستين، نبعث للوساتي، نبعث لجيراني، نبعث لهم كامل حقهم. على بها ندير كمية لاباس بها. voilà هكذا ندخلو كامل المكونات مليح كامل بهذه الطريقة هكذا. دوك هنا واش راح نزيد ندير؟ انا هنا راح ندير مغرفه تاع كاكاو بني، هكا ملعقة كبيرة تعطينا كما نقولوا ذوق مليح البنيون تاعنا هكذا. كيف كيف نزيدو ندخلوها مليح مع المكونات كامل هكذا. هذيك حلوة الترك نحطوها كما نقولوا نفتوها مليح. هنا راح نزيد ندير اضافه. انا واش راح نزيد ندير هنايا؟ راح نزيد ندير ملعقة كبيرة تاع هذه الشيكولا تاع الطل، نديرو ملعقة كبيرة هكذا. نزيد نديرو ملعقة كبيرة تاع الزبدة. انا هنا عندي ملعقة كبيرة تاع الزبدة ذوبتها، ما ذوبتهاش بزاف كما نقولوا، خليتها قطع صغار، زاد كامل كما نقولوا دابت لي، زاد دابت لي في الكسرونه هكا كانت سخونة. voilà راح نخلطوا هادو مع المكونات ملاح. حنا نزيد مغرفه كبيرة تاع المعجون، معجون المشمش. هذه الملعقه الاولى، المغرفه الاولى. هذه المغرفه الثانية تاع معجون المشمش. هنا رايحين نخلطوا المكونات كامل مليح مع بعضهم. هنا البنات الا شفتوا الخليط تاعكم ما نطملكمش، واش راح نزيدو نديرو؟ رايحين نزيدو نكملو نطمو العجينة تاعنا كما نقولوا الخليط تاعنا تاع البنيوه، نكملو بالعسل. انا عندي عسل ابيض نكمل نطم به، نكمل نطم به البنيوه تاعي. كما راكم تشوفوا انا درت كمية لاباس بها. ندخلو مليح هكا الشوكولا هذاك مع الزبدة مع المعجون المشمش مليح مع بعضهم، نتحصلوا على هذا هكا الخليط. هكا شوفوا انا ما طيش مليح، نكملها بالعسل الابيض. انا العسل الابيض هذا اللي درتو معكم في القناة المرة السابقة. هكا نديرو باللاقل تدريجيا باش ما يطرش معنا بزاف. رايحة نطم البنيون تاعي هكذا. هذا العسل ما يجيناش كما نقولوا حنا ماشي حلو قاصح ماشي ثقيل بزاف. voilà شوفوا نتحصلوا على هذا الخليط. شوفوا كيفاش جاتنا، شوفوا القوام تاعو، شوفوا كيفاش يبان هالك معسل هاليك. انا هنا مش راح نزيد له، شنو ندخل برك العسل هذاك مليح فيه هكذا. رايحين نشكلوا البنيون تاعنا كيف كيف. الله اكبر، اذان العصر. انا هنايا خلاص راني كملت طميت الخليط تاعي تاع البنيون بهذا الشكل. bien sûr هو يتحل معكم على خاطر فيه الكاوكاو كما نقولوا حنا خاشن، فيه mais جانا ما شاء الله. شوفوا تحصلوا على هذا. دوك انا واش ندير، راح ننظف الطاولة تاعي ورايحين نشكلوا البنيون تاعنا كيف كيف. هنا البنات انا حنشكل معكم البنيون تاعنا، نديروه كريات، نديروهم متوسطين ماشي كبار، parce que راح نزيدو نديرو لهم نزيدو نطلو بالشيكولا راح يزيد يطلع معنا. انا نديرو على هذا الشكل، شوفوا يجينا ما شاء الله، شوفوا يجينا طري معسل بنين روعه. نشكلوه كامل هكذا بهذا الشكل. انا حنديرو بنيون تاع زمان، نديرو على شكل دائري. انا نحبو هكا بنيون على شكل دائري. كاش نهار ان شاء الله ندير معكم بنيون بريستيج ان شاء الله يا ربي، وصفه ثاني رائعة، الشكل جميل ثاني جدا. لكن في المناسبة تاع الاعياد انا هكا نحب نديرو بنيون تقليدي تاع زمان هكذا. نشكلوه كامل العجين تاعنا تاع البنيون كامل هكذا. كما تعرفوا البنيون حنايا وصفه جاهزة بدون طهي. شفتوا البنات ما شاء الله كيفاش جاونا، نديروهم كامل هكا. voilà البنات هاي الكمية اللي تحصلنا عليها ما شاء الله زكات لنا. انا هنا راح ندوب بالشوكولا، عندي شيت شوكولا دادا في ذوق الحليب، شوكولا بالحليب. انا راح ندوبها في حمام ماء ان شاء الله، ورايحين نديرو نطليو كما نقولوا حنايا البنيون تاعنا كيف كيف. voilà البنات انا هنايا ديت الشوكولا، انا درت مزيج بين chocolat noir و chocolat marron هكذا، درتهم في حمام مائي دابوا لي مليح. هنا بدات تشوفوا الشوكولا تاعنا شحال راهي ثقيلة. انا شحال نديرها، حنزيد لها شوية زيت، الزيت كما نقولوا باش تخفف معنا الشوكولا تاعنا وتعطينا لمعان. هذا نديرها كمية هكا قليله تاع الزيت. شوفوا ما شاء الله كتشوفوا شفتوا اللي تبرق، تولي تلمع معنا الشوكولا تاعنا. شوفوا هنا البنات راح نضيف لها انايا كاكاو هكذا رحيتو. انا نحاول كما نقولوا ما نديروش خشين بزاف، ما نديروش رقيق بزاف، نديرو هكا كمية لاباس بها هكذا في الشوكولا تاعنا. نخلطو مليح، voilà نخلطو مليح الشوكولا تاعنا. هنا البنات راح ندو هكذا حبه تاع البنيون تاعنا ورايحين نطلبها هكذا بالشوكولا مليح هكذا. نضربو شوية هكذا باش يهبط لنا الزايد بهذا الشكل. Voilà، هنايا بالفرشيطه راح نحطوها هنايا. انا درت هنا، درت كيس بلاستيكي حطيته باش درت فوقو البنيون تاعي هكا باش تنشف لنا هذا. نكملو كامل البنيون تاعنا كامل بهذه الطريقة. نزيد معكم الحبة الثالثة. انا هنا الكاوكاو ما درتوش خشين، انا الكاوكاو تاعي درتو كما نقولوا moyen، ماشي خشين، ما نحبوش يجي خشين بزاف، شوية رقيق يجينا ما شاء الله، باش كي تكونوا تاكلوا فيه تمضغوا فيه مش راح يديرونجيكم. Voilà، بهذا الشكل نكمل كامل البنيون تاعي كامل، نطلع كامل هكا بالشوكولا، وراح نشوفوا الوصفة تاعنا في الاخير. انا هنا البنات راح ندير لهم التزيين. راح ندير لهم التزيين. انا هنا عندي الورقة الذهبية هادية، انا راح نزين بها هنايا، نزين بها. ناخذ هكا قطعه صغيرة نديروها هكا للتزيين فقط هكا، نديروها هنا في الوسط للتزيين، تعطينا جمال للبنيون تاعنا. Voilà، هنايا انا راح نديرهم كامل هكا، نغطيهم كامل بالشوكولا هكا، وندير لهم الورقة الذهبية هذه كامل للتزيين كامل هكذا. Voilà، شوفوا شحال يجينا البنيون تاع يجينا شباب. انا راح نكمل كامل، نكمل البنيون ونشوفوا الوصفة تاعنا في طبق التقديم. انا هنا راني قريبا نكملو هكذا، شوفوا هكذا بثلاثة هكذا باش نكملو تمتم. انا هنا راح نزينهم كامل معنا كامل هكذا، مادام مشمخي قبل ما تنشف لنا. Voilà، voilà البنات، هذه هي الكمية تاع البنيون تاعنا اللي تحصلنا عليها اليوم. حصلنا على كمية ما شاء الله، شوفوا شحال جانا زاكي، جانا ما شاء الله شباب. البنات انا حنسي باش نفتح معكم حبيبه. انا هنا نفتح معكم حبه، بسم الله. شوفوا جانا طري، جا يشهي. شوف كيفاش جانا. انا هنا مازال ما نشفتش معايا الشوكولا مليح، اللي حبيت نسيبك معكم حبه تشوفوها كيفاش جاتنا على الداخل برك. شوفوا شحال جانا هايل طري يذوب في الفم، جا روعه البنات. جربوه ان شاء الله على الطريقة، نفس المكونات نفس الطريقة، ان شاء الله راح يعجبكم ان شاء الله يا ربي. واش نقول لكم البنات، نقول لكم دمتم في صحة جيدة ودمتم في رعاية الله وحفظه. مع السلامة في وصفه اخرى ان شاء الله يا رب، فيديو جديد. نخليكم فرجه ممتعة. Voilà، هاي الكمية اللي تحصلنا عليها.